السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس راهم معنا، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا بعد اختياره الجزائر ياسين عدلي، يعني وين النهار اللي قلتها لكم ارسلها لي واحد حبيبي، هدرت عليها، شاف الفيديو راه ارسل لي هذا الفيديو، ومشكور رضا خونا تاع قسنطينه، ربي يحفظك خويا. وين ياسين عدلي بعد يعني اختياره المنتخب الوطني، وين دار هو نهار اللي لعب كان مع بوردو ولعب مع لعب contre Marseille، فماك شكون اللي دار مع l'interview، دار معاه قلبه اعلام تاع الجزائر، رجع نعيط له دار يعني بصح شو شاهدر نعقلو مليح. ذاك الغايطه يقلع فرنسا وخلاه غير الجزائر، يقلع فرنسا وخلى الجزائر. نعقل درت له فيديو قلت له لا ما تهدرش لي شنو هدر، نعاودو لكم الفيديو اللي هدر فيه. قال أنا في ذاك الوقت قال انا مانيش واجد باش نلعب مع فرنسا ولا نلعب مع الجزائر. ياسين عدلي لعاب بوردو بكل صراحة، ما زلت شاب. هذه وين 2019 2019 باك تعقلوا عليها، من اغلى مدرب في افريقيا، ربد la coupe وداها حطها في مارسيل، دار التكريم وكرموه وكلش. حنا الله يسهل هذيك الحياة، الله يسهل عليه. بصح راني نفكر فيكم وين تصرى هذا التصريح في 9 ديسمبر 2019، 9 ديسمبر 2019 وين هو دار التصريح. رسلوا لي حتى الفيديو تاع ذاك البغل هذاك يعاير فيه، هذو ولاد فرنسا، هو عايش في فرنسا، قلت له هذو ولاد فرنسا وهذو ما يبوش الجزائر وهذا منا، هذا باطار، هذا منا، هذا تعاير فيه. على عايرته تعاير، راه جاي غادي تولي تبع عليه كالكلب، تولي تتبع فيه كالكلب. كاين انت كي ذاك المخنثين هذوك تولوا تتبعوا فيهم كالكلاب، تفتشوا عليهم كالكلاب. بالتالي كاع وين ياسين عدلي لعاب بوردو وبكل صراحة، وين قال ما زلت شاب، هذه هدرها 2019 le 9 ديسمبر. انا جزائري وكفاكم قراءة اشياء بالسلب على اللاعبين مغتربين، نحن لسنا كما هدرها، قال لكم لسنا بخونه، ولكني لست جاهز ولا استبعد يعني مستعد للمنتخب الأكابر، لا فرنسا ولا الجزائر، أنا ما زلت صغير، لأن مستوى هذا زوج منتخبات كبيران، وما زلت وأنا أطور إمكانياتي. التقيت وين هو قال له هذا مؤمن، قال له التقيت يعني قال لهم انا التقيت بهذا مؤمن، قال انا التقيت به. نسمعوا واش هدر. Non, j'ai pas discuté avec lui, je l'ai juste salué avec beaucoup de respect. Voilà, je me prends pas la tête sur ça. L'Algérie aujourd'hui est une équipe magnifique et je pense pas encore être au niveau pour atteindre cette équipe. Aujourd'hui, voilà, je suis français et algérien, les deux, je suis 50-50. هو شتا يجيب هذاك الغايطه هذاك، رسلوا لي فيديو تاعو، رسلها لي هذا، قال لي شفتو هنا كيفاش ولا عاير فيه، يقلع تاع الجزائر، تاع مي قال بلي انا جزائري فرنسي، قلع جزائر وخلى فرنسي، تاع انا فرنسي ولا قال شوف واش هضر، خونه هذو عايشين يبغوا فرنسا، هو عايش في فرنسا، عادي واحد عايش في فرنسا، صاري كيما ديك المسلوخه تعيب على المقطعة غير كيف كيف، هذه هي. C'est une chance plus que tout de pouvoir jouer pour deux sélections. Il faut qu'on arrête aussi de voir ça comme quelque chose de négatif. Oui, les binationaux, machin. Voilà, faut laisser le libre choix aux joueurs. Et puis c'est magnifique de pouvoir jouer pour deux sélections. Et aujourd'hui, c'est deux grandes nations, la France et l'Algérie. Donc voilà, c'est toujours flatteur de savoir qu'il y a de l'intérêt. Mais comme je vous l'ai dit, je pense pas aujourd'hui être prêt pour le niveau international A parce que c'est un niveau qui est très très dur. On va travailler et je suis encore jeune et voilà, on va continuer pour progresser. ايوا ماشي، ما كاش عيب، ما كاش عيب. ناس طالع كبر، شحال عنده 21 وقيله، شحال راه جاي يلعب، غادي يلعب، راه في ميلو، طور روحو. طور. هذو ناس يقول لك ما نحرقوش المراحل تاعنا، يقول لك ما نحرقوش المراحل، مراحل ما يحرقش مراحل. مازال كيما واحد العام على حسن مدحي هذاك ما خلاولوش. ها محسن مدحي قال بلي انا منا، انا من أنا. بعد نهار اللي جا طرحوا لي سؤال، قال لهم يا ودي، قال لهم انا كنت نشوف هضره، انا كاع ما هضرتش، هذا كان غير الاعلام، كان الاعلام، كنت ندير عليهم panique. هذا ما كناش نعايروهم، كان محسن وكلش، بصح ما كناش نعايروهم. هذو نهار اللي وراو نهار في الجزائريه، وقيلا في الجزائرية كان كاينه واحد la chaîne جزائرية كان يخدم فيها بوحنيكه، يا الجزائرية يا الجزائريه، نعقل جايب فيديو تاع فيغولي يقول le choix تاعي نلعب مع فرنسا، من بعد عام جاي يلعب مع الجزائر. بصح حنا شا قلنا في ذاك الوقت؟ شا قلنا؟ قلنا له انت، انا طحت على نعقل على بوحنيكه، قلت له انت راك دير في الخلاط، هذه علاش تورينا فيها؟ ما توريها الناس. بعد خرجوا ناس كيما نقولوا هذو اللي خرجوا، هذو خرجوا ولاو محسوب وطنيين، ولاو بكوي قعدوا وطنيين normal، ولاو زعما يقسمك، يعطيك هكا يقول لك هاك شوياك، ولاو يقسموا الوطنية بالمغارب، ولاو هما يتهموا في كلش. ايا كي ولاو هما يتهموا في كلش، الجزائر شوف البولا كي صرا لها الجزائر. كيما نهار اللي خرج كان يهدر هذاك، ملي كنا نقولوا يا ودي لازم زاتشي يروح، يعني زاتشي ما خرج قال لهم انا عجبتني المسيرة تاع زاتشي، عجبهم كلنا زاتشي. ومن بعد خرج، قالوا له بلي زاتشي ما يقعد، خرج كلنا زاتشي. ومن بعد قالوا له زاتشي رايح، زاتشي 45 مليون يتكرهك. اودي انت شكون؟ عاودي اضرب مبدا واحد، راك مع فلان مع فلان. انا كنت نبغي باغي المشروع تاع الحاج محمد راوراوة، من نهار اللي جا كنا نديرو les vidéos مع الحاج، يعني خدام، وشفنا روحنا وين كنا، ومن بعد ولينا، ومن بعد طحنا. نهار اللي بغى يوخر من نهار اللي وخر وانا معاه normal، مع الحاج قلبو رب كاع مع الحاج، ما كان زعاقه خاطر على ما صناش واحد خلفه. راني عاقل انا نهار اللي جابو زاتشي، هاني قدام لي يجيبوز، قدام لي يربح زاتشي، قلت يا ودي لا فيه الخير الله يسخر ربي يجيبها. بصح من بعد ما عرفنا كاين، عطاونا امور، ومن بعد قعدنا نتبعو. هذا هضرنا له، انت غير روح قدام. تما يقول لك الا كنت غالط فاتك l'arrêt تكون راكب في قطار وفاتك l'arrêt، غير نزل في اول محطه، لاخاطش غادي تزيد يبعد عليك. حنا زادت يا ودي المحطة هذه ينزلوا، يا ودي ما بغاوش ينزلوا وبغاو يزيدوا، كانوا ناويين خاطر علاه les chèques اللي سنياوهم العساس. يا ودي العساس، ودي العساس تاع واحد les chèques عندهم يا ودي، واحد الخيانة الوطنيه، من بعد حب الوطن غادي تولي في خيانة وطنية. هكا راه جاي اودي واحد les chèques سنين وما وين يبانو الدراهم، هادو الدراهم هادو كاع ما يبانوش، غادي تخلعوا. واحد قال لي هضروا على العصابة اللي داو الدراهم، كاع الناس كاع راهي عصابه، كاع تما هذوك عصابه، واللي يدي دراهم واحد اخرين ماشي عصابه. تما اللي راه يخون يكريسي موك ولا يكريسي اختك، يدي لها portable، يدي لها دراهم، ولا يكريسي موك يدي لها دراهمها، ولا تما هذاك ماشي عصابه، هذاك راه يكريسي برك. اللي راهم يديروا la casse، يدخلوا للديار ويخونوا، هذوك ماشي عصابه. تسمى عصابة غير اللي داو دراهم direct رفدوا، هذوك صابوا دراهم رفدوا direct، هذوك صابوا امك رابده تصدام خونوا لها. كل واحد par étage، الخيانة par étage، كل واحد par étage. ناس جاو صابوا اموال في الاتحاديه، ولاو كل واحد ولا ينهش كيما يعرف. واحد داير athlète قدامه ويدي في الدراهم ويخلص athlète ويخلص. حتى وين على بالنا كان اللي شراو له cadeau appartement في فرنسا، في باري، في حي راقي. هذه هي نهار هذا كيسمى هذا مؤمن، كنا نقولوا له مؤمن. انا كنت نهضر معاه، ما نكذبش عليكم، كنت نهضر معاه، نرسل له يرسل لي، قلت له يا سي مؤمن على ما تهدرش على القضية تاع اكارس، كانت هي القضية تاع اكارس. هيا قال لكم انايا خاطيني حسابات ضيقه، حسابات ضيقه.